لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم إنا نتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد يا رسول الله، إنا توجهنا بك إلى ربنا في حوائجنا لتقضى لنا، اللهم فشفعه فينا، اللهم فشفعه فينا، اللهم فشفعه فينا. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وروح الأرواح وحياتها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا عبيدك أبناء عبيدك أبناء إمائك، ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وأحزاننا وشفاء أوجاعنا وأسقامنا وأمراضنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا. اللهم اجعله لنا في القبر مؤنسا، وعلى الصراط مثبتا، وإلى الجنة قائدا وإماما. اللهم اجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك ابن عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك ابن عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين، وأنت ربنا. إلى من تكلنا؟ إلى عدو يتجهمنا، أم إلى قريب ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بنا غضبك أو يحل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم اهد أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم ارزق أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم شاف وعاف مرضى ومبتلى أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم احقن دماء أمة سيدنا محمد، اللهم اجمع شمل أمة سيدنا محمد، اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد، اللهم ارفع الكرب والغلاء والشدائد والفتن والزنا والمحن والقتل والخراب والدمار والخوف والحرب عن أمة سيدنا محمد. اللهم ردنا إلى دينك، دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ردا جميلا، والطف بنا وبالمسلمين فيما جرت به المقادير. اللهم احفظ مساجد المسلمين، واحفظ دين المسلمين، واحفظ أموال المسلمين، واحفظ بيوت المسلمين، واحفظ أعراض المسلمين، واحفظ نساء المسلمين، واحفظ أطفال المسلمين، واحفظ شباب المسلمين، واحفظ صغار وكبار المسلمين، واحفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نشكو إليك مساجد للمسلمين دمرت، وبيوتا هدمت، وأطفالا يتمت، ونساء رملت، وأمهات ثكلت. اللهم من للمستضعفين، اللهم من لنا إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت.
سبحانك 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 إنا كنا من الظالمين. إن لم ترحمنا من يرحمنا، إن لم ترفع عنا هذا البلاء من يرفعه عنا، إن لم تفرج عنا من يفرج عنا، إن لم تكن لنا من يكون لنا. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. انقطعت الآمال وعزتك إلا منك، وانقطع الرجاء وحقك إلا فيك، ولم يبق لنا إلا بابك الكريم. إن أبطأت غارة الأرحام وابتعدت فأقرب الشيء منا غارة الله. يا غارة الله، جد السير في حل عقدتنا وتفريج كربتنا. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. لا تسلط علينا الأعداء، لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. كن معنا ولا تكن علينا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والجهد والضنك والخوف ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم يا حي يا قيوم، يا مبدئ يا معيد، يا غفور يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما تريد، يا ذا البطش الشديد، نسألك بعزتك التي لا ترام، وركنك الذي لا يضام، ونور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبمفاتيح الرحمة من كتابك، وبمعاقد العزة من عرشك، وبما حمل كرسيك من بهائك وجلالك وعظمتك وسلطانك وسطوتك وجبروتك وقهرك، وبحق نبيك صلى الله عليه وسلم، وبحق السائلين عليك. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. أغث أمة سيدنا محمد، آمنا في أوطاننا، اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اهدنا وأصلحنا، وعافنا واعف عنا، واغفر لنا وارحمنا، وارزقنا وتول أمرنا، وشافنا واستجب لنا، وارحمنا وأصلحنا وآباءنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا وأقرباءنا وجيراننا، وكل من ذكر الله في هذا المكان وسعى فيه بخير، وجيرانه من المسلمين، وكل من أوصانا أو استوصانا بالدعاء له، وكل من أسأنا له، وكل من له حق علينا ولأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا وفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا حاجة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا سامع الأصوات، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم فك أسرنا وأسرانا، وأحسن خلاصنا، وتول أمرنا، وارحم ضعفنا، وآمن خوفنا، واجبر كسرنا، دبر لنا فإننا لا نحسن التدبير. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة ترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات وفي الآخرة، وتنصر بها حجتنا، وتؤنس بها غربتنا ووحشتنا
حوبتنا وتغسل بها حوبتنا وتطهرنا بها من جميع الذنوب والسيئات وتنقذنا بها من وحلتنا وتقيل بها عثراتنا وتقضي بها حاجاتنا وتستجيب بها دعواتنا وتشرح بها صدورنا وتيسر بها أمورنا وتغفر بها ذنوبنا وتعتق بها رقابنا من النار وتقضي بها ديوننا وتبعاتنا وتنصرنا بها على من عادانا وتكفينا بها كيد الخائنين ومكر الماكرين وظلم الظالمين وبغي الباغين وحسد الحاسدين وشر وأذى خلقك أجمعين وتحفظنا بها من كل سوء وفتنة ومحنة ومكروه وتشفي بها أوجاعنا وأسقامنا وأمراضنا ما ظهر منها وما بطن وتحفظنا بها من بين أيدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ومن تحتنا وعن أيماننا وعن شمائلنا وتحفظنا بها بعينك التي لا تنام وتكنفنا بها بركنك الذي لا يضام فلا نهلك وأنت رجاؤنا وثقتنا وتجعل لنا بها من بين أيدينا نورا ومن خلفنا نورا ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا وعن أيماننا نورا وعن شمائلنا نورا وفي قلوبنا نورا وفي قبورنا نورا وفي وجوهنا نورا وفي الظلمة نورا وفي قلوبنا نورا وفي الجهالة نورا وتؤيدنا بها بنورك وهيبتك يا رب العالمين وترزقنا بها رؤية ومرافقة وشفاعة وزيارة ومحبة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأحبابك الكرام وترزقنا بها لذة النظر إلى وجهك الكريم يوم القيامة وتظلنا بها تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك وتسقينا بها من حوض الكوثر من يد نبيك صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها حتى ندخل الجنة آمنين مطمئنين وتثبت بها أقدامنا على الصراط المستقيم يوم القيامة وتثبتنا بها بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة وتستر بها عوراتنا وتؤمن بها روعاتنا وتحسن بها أخلاقنا وتيسر وتوسع بها أرزاقنا وتبلغنا بها مما يرضيك آمالنا وترفع بها عنا جميع البلاء والبلوى النازل من السماء والصاعد من الأرض وترفع عنا بها جميع الابتلاءات والبلاءات والفتن والمحن والقتل والخراب والدمار والخوف والحرب عنا ما علمنا منها وما لم نعلم وما أنت به أعلم وتفتح لنا بها أبواب رزقك وفضلك وجودك وكرمك ومنك وعطائك وتؤمننا بها في أوطاننا وتجعل بها هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين وتؤمننا بها في أوطاننا وتسترنا بها بسترك الجميل وتجعل لنا بها من أمرنا فرجا ومخرجا يا رب العالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون بها علينا مصائب الدنيا والآخرة ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله اللهم الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا يا رب العالمين اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم عليك باليهود ومن والاهم ومن تآمر معهم ومن تخاذل معهم والظالمين وأعوانهم فإنهم لا يعجزونك اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا اللهم رد المسجد الأقصى سالما إلى أيدي المسلمين ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى وقد عاد حرا إلى أيدي المسلمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرام وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجبلنا بالعافية اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا والعافية من كل بلية ونسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس اللهم إنا
نعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. إن لم تستجب لنا من يستجيب لنا، تقبل منا ما كان صالحا، وأصلح منا ما كان فاسدا، وأصلح فساد قلوبنا بفضلك العميم عمنا. اكفنا اللهم شر ما أهمنا وأغمنا، وعلى الإيمان الكامل والسنة جمعا توفنا. نلقاك اللهم وأنت راض عنا. اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سبيلا وسببا لمن اهتدى بنا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك فرجا واسعا، اللهم إنا نسألك أن تفرج عنا ما نحن فيه. فرج عنا يا الله، فرج عنا يا الله، فرج عنا يا الله. انقطعت الآمال إلا منك، وانقطع الرجاء إلا فيك. أعط لكل واحد منا سؤله، واستجب لكل واحد منا دعوته، واقض لكل واحد منا حاجته. اللهم فرج عنا ما نحن فيه، اللهم فرج عنا ما نحن فيه. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. سبحانك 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 إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليك، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجير وأمان الخائفين. إن كنت كتبتنا عندك أشقياء أو محرومين أو مطرودين أو مقترا علينا في الرزق، فاغفر اللهم بفضلك شقاوتنا وحرماننا وطردنا وتقتير أرزاقنا، وأثبتنا عندك في أم الكتاب سعداء مرزوقين موفقين للخيرات. فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل: يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. إلهنا بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شعبان المكرم، التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم، أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم، وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم إنا نعوذ بك من نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا حلالا واسعا، والعافية من كل بلية يا رب العالمين. اللهم اهدنا وأصلحنا وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، ولا تقطعنا بالأغيار عنك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير، بحبيبك صلى الله عليه وسلم نتوسل. لا تكلنا لأنفسنا ولا إلى أحد سواك طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله يا عظيم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن فتنة المسيح الدجال، ومن فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من عذاب الدنيا والآخرة. اللهم
نور لنا في دنيانا وآخرتنا، ارفع درجاتنا، تقبل أعمالنا، استجب دعواتنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأرباب الحقوق علينا، وارحم بفضلك كافة المسلمين أحياء وميتين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يكرمك. الحمد لله رب العالمين.